بيرقدار. اسم تردد صداه على كل الأصعدة في الأيام الماضية، وهو لقب الطائرة المسيرة التي تفخر بها تركيا، لا سيما وأنها انتقلت بها من مرحلة الاكتفاء الذاتي في إنتاج محركات الطائرات المسيرة إلى تصديرها ودخول باب المنافسة العالمية في هذا المجال. ويعتبر المهندس سلجوق بيرقدار مؤسس مشروع تصنيع الطائرات المسيرة في تركيا، حيث لمع اسمه في الأيام الأخيرة بسبب ما أظهرته هذه الطائرة من فاعلية على جنود الأسد جنوب إدلب. ولد سلجوق بيرقدار عام 1979 في ولاية إسطنبول، ونشأ في أسرة قومية محافظة. وجدير بالذكر أن سلجوق بيرقدار هو صهر الرئيس التركي رجب طيب أردوغان. تخصص سلجوق في تصنيع المركبات الجوية من دون طيار، وتطوير خوارزمية الملاحة الجوية، وتطوير برامج المركبات. بدأ سلجوق تعليمه الابتدائي بمدارس إسطنبول، ليكمل دراسته الثانوية بمدارس روبرت، وهي مدارس أمريكية موجودة بتركيا. واصل بيرقدار مسيرته التعليمية في جامعة إسطنبول التقنية بتخصص هندسة الكهرباء، وبتفوق حصل بيرقدار على شهادة الماجستير من جامعة بنسلفانيا الأمريكية، وماجستير آخر من معهد ماساتشوستس للتكنولوجيا. وخلال دراسته للدكتوراه أجرى دراسات في مجال خوارزمية التحكم التلقائي في الطيران، والتي تمنح أنظمة الطائرات المسيرة القدرة على المناورة بقوة. رفع بيرقدار بلده إلى مصاف الدول المتقدمة في تصنيع وتصدير الطيران المسير، فقد أصبحت تركيا في المركز السادس عالميا في هذا المجال، متفوقة على الكثير من الدول التي تعتبر رقما عسكريا مهما في العالم مثل روسيا. ففي عام 2005 أقنع بيرقدار المسؤولين العسكريين بحضور عرض بسيط لطائرة مسيرة صغيرة، وأصر أن هذه التقنية ستكون ذات دور في الحروب القادمة. بدأت المراحل الأولى لتطوير نموذج الطائرة بيرقدار عام 2007، وأجريت أولى تجاربها في يونيو 2009، وفي يناير 2012 انطلقت المرحلة الثانية من الطائرة، وأجريت أولى التجارب في نيسان 2014، وفي يونيو 2015 دخلت تلك الطائرات الخدمة رسميا ضمن القوات التركية. تمثل طائرة بيرقدار العمود الفقري للعمليات الجوية التركية اليوم، فهي تحلق على ارتفاع 26,000 قدم لمدة تصل إلى 24 ساعة، وتتمكن الطائرة من حمل أوزان تصل إلى 120 رطلا، كما تتمتع بميزة الاستطلاع الليلي، وإمكانية إجراء مهام المراقبة والاستكشاف والتدمير الآني للأهداف. وتزامنا مع بدء عملية درع الربيع، كشف سلجوق عما اعتبره سر الطائرة، حيث قال في تغريدة له على تويتر أن برمجيتها تضمنت آية كريمة من القرآن الكريم، وهي: حصل سلجوق على عدة جوائز محلية، منها درع تقدير في قمة الروبوتات عام 2012 بتركيا، كما أنه حاز عدة براءات اختراع عن نظام الهبوط التلقائي للطائرات عام 2015، وبراءة اختراع ل3 أنظمة للتحكم في الطيران الزائد. إذا أعجبك هذا الفيديو لا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس.